السلام عليكم ورحمة الله. معاكم مصطفى شريف وفيديو جديد. هنتكلم في الفيديو النهارده عن ماتش النادي الأهلي ونادي سموحة. بدأ النادي الأهلي النهارده الماتش بالطريقة المعتادة وهي 4-2-3-1. في حراسة المرمى موجود الشناوي، الأربعة اللي قدامه أيمن أشرف، أحمد فتحي، رامي ربيعة ومحمد هاني. في وسط الملعب موجود أليو ديانج والسولية. قدامهم قفشة، على الشمال موجود أحمد الشيخ، على اليمين موجود حسين الشحات، وفي الأمام مروان محسن. داخل النادي الأهلي اللقاء النهارده في المباراة 17 ليه بعد فوز 16 لقاء، وبيأمل النادي الأهلي في إنه يكسب المباراة 17. يبدأ الشوط الأول وتبدأ الكرة تنحصر في وسط الملعب. في الدقيقة 7 كرة من أحمد الفتوح يلعبها لحسام حسن ويشوط حسام حسن، ولكن الشناوي بيشيلها عشان تترد لمحمد طلعت ويحطها تاني، ولكن الكرة بتطلع إلى ضربة ركنية. في الدقيقة 12 يرجع النادي الأهلي للضغط مرة تانية، وكرة عن طريق السولية يلعبها لأيمن أشرف عشان يشوطها أيمن أشرف، ولكن يشيلها المهدي سليمان عشان الكرة تتحول إلى ضربة ركنية وتتلعب الكرة ركنية وترجع تاني إلى عمرو السولية ويشوطها، ولكن الكرة تخرج بره الملعب. بعد الدقيقة 12 وبعد الهجمة بتاع النادي الأهلي لقينا إن اللعب منحصر في وسط الملعب، وإن لاعيبة النادي الأهلي مش قادرة إنها توصل للجون، وكذلك لاعيبة سموحة مش قادرة إن هي توصل لمرمى النادي الأهلي. وينحصر اللعب في وسط الملعب علشان يسجل الشوط ده أسوأ شوط للنادي الأهلي في الموسم ده. في الدقيقة 30 كرة ملعوبة من قفشة ملعوبة للسولية ويخترق السولية ويشوط، ولكن المهدي سليمان يصدها وتخرج الكرة إلى خارج الملعب. في الدقيقة 41 كرة ملعوبة من قفشة يلعبها لعمرو السولية يوصل الكرة إلى أيمن أشرف من اتجاه الشمال، ولكن أيمن أشرف بيخرج الكرة بره. عشان ينتهي الشوط الأول يبدأ الشوط الثاني، وجماهير النادي الأهلي مستنية إن النادي الأهلي يعود في الشوط الثاني زي ما عودنا في كل اللقاءات إن هو يعود في الشوط الثاني دائما، ولكن الشوط الثاني كان شوط متواضع جدا. في الدقيقة 52 شفنا كرة لعمرو السولية يخترق ويشوط مرة تانية، ولكن الكرة تخرج بره. علشان تيجي الدقيقة 60 ونشوف أول تغيير للنادي الأهلي، وهو نزول أليو بادجي ونزول وليد سليمان. كنا مستنيين إنهم يضيفوا إضافة للنادي الأهلي وطريقة لعب النادي الأهلي، ولكن ده ما حصلش. فضل اللعب منحصر في نص الملعب، مفيش فريق قادر يوصل للجول، وكل الخطورة بكور عرضية، ولكن كان بيطلع الحارس يشيلها. بعد التغييرين يلعب أحمد الشيخ جبهة الشمال، والأول مرة نشوفه في جبهة الشمال، ويلعب وليد سليمان في الجبهة اليمين علشان تنقلب طريقة اللعب من 4-2-3-1 إلى 4-4-2، وهو وجود أليو بادجي بجانب مروان محسن، ولكن كانت كل المحاولات فاشلة من جانب النادي الأهلي. في الدقيقة 69 كرة ملعوبة من نادي سموحة، ولكن بيشيلها السولية عشان ترجع ليوسف دايوب، هو لاعب افريقي في نادي سموحه، علشان يسدد على طول الكوره وتيجي في ال90 ويكون الهدف الاول لنادي سموحه. بعد الجون مباشره يبدا النادي الاهلي في الضغط علشان يعوض الجون المتاخر بيه، ولكن الضغط كان بدون تركيز. لذلك كنا بنشوف لاعيبه النادي الاهلي بتوصل للجون وبتقدر تروح على الجون، ولكن اللمسه الاخيره كانت بتطلع بره. علشان نوصل للدقيقه 74 وكره ملعوبه من نص الملعب من فريق سموحه، كره ملعوبه لحسام حسن، ولكن يروح عليها رامي ربيعه ويستلم بايده وما يترددش حكم المباراه محمد عادل في اخراج البطاقه الحمراء للاعب، علشان يكمل النادي الاهلي من الدقيقه 74 ب 10 لاعبين فقط. في الدقيقه 81 تبديل ثالث للنادي الاهلي وخروج احمد الشيخ ونزول محمود وحيد، علشان محمود وحيد يكون بيلعب جناح للنادي الاهلي، ويقدر محمود وحيد من بعد نزوله هو انه يحرك لاعيبه النادي الاهلي للامام. واكتر من كره عرضيه عملها محمود وحيد، ولكن كان الدفاع قادر انه يخرج الكوره. وفي الدقيقه 89 تسديده من عمرو السولية، ولكن تخبط في ايد محمد كوفي، والحكم محمد عادل يوصل للفار ويتاكد من ان الكوره ضربه جزاء علشان يخش عمرو السولية ويحط الكوره جول. وبعد الجول مباشره تحصل مشاده بين لاعبي النادي الاهلي ولاعبي نادي سموحه علشان تنتهي المباراه 1-1، ويكون اول تعادل للنادي الاهلي بعد 17 مباراه. ينجح نادي سموحه وينجح كابتن حماده صدقي في انه يوقف قطار النادي الاهلي عن الفوز. وبعد انتهاء المباراه النهارده بالتعادل 1-1 يتاكد لجمهور النادي الاهلي قيمه واهميه لاعب زي علي معلول، لاعب زي اجاييه، هم من المفاتيح الاساسيه للعب في النادي الاهلي. علي معلول اللي دايما كنا بنشوفه بيخترق وبيقدم الحلول للاعيبه النادي الاهلي، واجاييه اللي بيقدر يقف على الكوره وبيقدر انه يطلع علي معلول انه يعمل عرضيات. وفي نهايه الفيديو
لو عجبك الفيديو انزل اخبط لايك واعمل سبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم في فيديو تاني، سلام.